ازاي احافظ على قيمة فلوسي مع زيادة الاسعار وارتفاع معدلات التضخم؟ السؤال ده بيطرح نفسه وبيكون في بال كل واحد فينا. في الفيديو ده هقول لك خطوة بخطوة ازاي تحمي فلوسك علشان قيمتها ما تقلش. اول نصيحة، حاول دايما تنوع في استثماراتك لان ده بيقلل المخاطر وبيزود العائد المحتمل على فلوسك. تاني حاجة، لو هتشتري حاجة ضروري وفي امكانية انك تقسطها يبقى تقسطها وحافظ على السيولة اللي معاك للاستثمار. تالت نصيحة، ابعد عن الديون اللي فايدتها عالية وحاول تقلل ديونك بشكل عام وسددها بسرعة علشان ما يجيش عليك فوائد عالية. رابع نصيحة، ما تصرفش فلوسك كلها على سلع استهلاكية وكماليات لان قيمتها بتقل مع الاستخدام وبتخلص، وكمان ملهاش سوق اعادة بيع، او لو اتباعت هيكون سعرها اقل او هتخسر فيها. فحاول تحط فلوسك في حاجة قيمتها بتزيد او قيمتها ثابتة، او لو بتقل بتكون بنسبة بسيطة. طيب خلاص، خدت بكل النصايح دي، ايه بقى افضل الاستثمارات وقت التضخم؟ لو عندك فلوس محوشها ومحتاجها في وقت قريب يبقى تستثمر في اذون الخزانة، ودي اداة استثمارية معناها انك تسلف الحكومة فلوسك لفترة قصيرة، ممكن تكون 3 شهور او 6 شهور وفي كمان 9 شهور. طيب لو مش محتاج فلوسك على الاقل سنة او 2، يبقى استثمر في الاصول الحقيقية زي العقارات لان قيمتها فيها، وممكن تأجرها وقت ما تحتاج دخل منتظم وعمرها ما بتخسر لو حبيت تبيعها. ممكن كمان تستثمر في الذهب لان دايما سعره بيطلع وقت التضخم ومربوط بانخفاض قيمة العملة، ودي أأمن حاجة تحفظ بيها فلوسك وكمان سهل تتباع. طبعا قبل كل ده لازم ترجع لمستشار مالي يساعدك وتحط خطة مناسبة ليك تتحوط بيها من التضخم. علشان كده بنصحك لازم تتأكد قبل ما تاخد أي قرارات استثمارية. ابعتولي مقترحاتكم لطرق استثمارية تحمي بيها الفلوس من التضخم.